10 تماما بتوقيت العاصمة أسمر. إلى حضراتكم نشرة الأخبار لهذا المساء، مستهلة إياها كالمعتاد بأهم وأبرز العناوين. تخريج منتسبي الدفعة 34 للخدمة الوطنية من طلاب المدارس المهنية. انتخابات مدراء الضواحي في مديريتي مصوع وقندع. أعمال نفير في منطقة مايدمنت. صواريخ باليستية تسقط على أربيل، وطهران تتحدث عن استهداف قواعد إسرائيلية. عشرات القتلى والجرحى جراء سقوط قطار في وادي بالكونغو الديمقراطية. الصين تفرض الحجر على 17 مليون شخص مع تسجيل إصابات قياسية بفيروس كورونا. مرحبا بكم. تخرج اليوم 13 من مارس أعضاء الدفعة 34 للخدمة الوطنية من طلاب المدارس المهنية بعد تلقيهم التدريب العسكري والتثقيف السياسي لفترة امتدت 6 أشهر. وحضر مراسم التخريج التي جرت في ساوا قائد مركز التدريب لقوات الدفاع اللواء رمضان عثمان أولياي، وحكم إقليم القاشبركة السفير محمود علي حروي، وقادة مركز التدريب للخدمة الوطنية وغيرهم. وقدم نائب قائد مركز التدريب للخدمة الوطنية المقدم سامي التمسجن تقريرا مفصلا أوضح فيه أن المتخرجين قدموا من 7 مدارس في كل من نقفة وحقاد ودقمحري وميحبار وأسمر، ويحملون الشهادة. وقليل من الطلاب الذين أكملوا تعليمهم الأكاديمي في الكليات، بينهم 44% طالبات. واستعرض قائلا إن التدريب العسكري والتثقيف السياسي المكتسب خلال 6 أشهر مناشدا إياهم لخدمة شعبهم ووطنهم بوفاء وإخلاص. من جهته هنأ قائد مركز التدريب لقوات الدفاع اللواء رمضان عثمان أولياي المتخرجين، وقال إن الخدمة الوطنية تعني خدمة الوطن والشعب، وأن مشاهدة توارث هذه القيم يبعث بالفخر والاعتزاز. وقدم الخريجون عروض عسكرية وفقرات ثقافية وفنية، وأكدوا جاهزيتهم لتقديم الخدمات المتوقعة منهم بأداء القسم. وقدمت الميداليات والشهادات على المتفوقين في المجالين العسكري والسياسي والمشرفين على الوحدات. شهدت مديريتا قندع ومصوع انتخابات مدراء الضواحي ومساعديهم ولجان القرى. وأوضح المدير التنفيذي لمديرية مصوع السيد تولد تسفاتجي انتخاب 35 مدير ضاحية ومساعديهم ولجان القرى، بينهم 16 من النساء في الانتخابات في الفترة من 9 حتى 12 من مارس في الضواحي. من جهته قال مدير مديرية مصوع السيد حيل أسفها إن عملية الانتخابات أجريت بعد تأخر عام واحد جراء انتشار فيروس كورونا، وعبر عن أمنياته الكبيرة لتقديم المنتخبين الجدد خدمات جيدة للمواطنين. وفي الانتخابات المماثلة التي جرت في مديرية قندع في الفترة من 3 حتى 16 من مارس، انتخب 16 مدير ضاحية و16 من مساعديهم، و59 من لجان القرى، 27 منهم من النساء. ودعا مدير مديرية قندع السيد عمر يحيى المنتخبين الجدد تنفيذ البرامج والتعليمات الحكومية بجدية وتقديم خدمات إدارية جيدة للمواطنين. نظمت الكونفدرالية الوطنية للعمال دورة تدريبية ل52 عامل بالتعاون مع إدارة إقليم شمال البحر الأحمر في مجالات المحاسبة وإدارة المكاتب. وقال مسؤول الكونفدرالية الوطنية للعمال في إقليم شمال البحر الأحمر السيد حبتة مريم تسفى ميكائيل في مراسم التخريج في 11 من مارس إن التدريب يأتي في إطار برامج التأهيل القصيرة التي تقوم بها الكونفدرالية بالتعاون مع شركاء إلى جانب التدريب المطول في مركز التدريب التابع لها بهدف رفع قدرات العمل. وأوضح مسؤول الإدارة والمالية في إدارة الإقليم السيد أمينة كتما أن مثل هذا التدريب سيسهم لرفع معرفة وقدرات العمال. وأكد ممثل المتدربين على أهمية التدريب الذي تلقوه في عملهم.
من جانبها أشادت حاكم إقليم شمال البحر الأحمر أسمرت أبرهة في ختام الدورة التدريبية ببرامج التدريب الذي تقوم به الكونفدرالية الوطنية للعمال لتأهيل العمال. قامت أكثر من 40 من جمعيات المقاتلين في 12 من مارس بأعمال نفير في منطقة مايدمنت تمثلت في إصلاح مساقط المياه ومكافحة التصحر. وأوضح المشاركون أن تصحر البيئة مرة واحدة يصعب إصلاحها بسهولة، مؤكدين تنفيذ المعلومات والإرشادات المقدمة لهم من خبراء الزراعة لإصلاح مساقط المياه وتنميتها. وذكروا أنهم غرسوا الشتولة في يوليو الماضي ويتابعونها شهريا وتوجد في وضع جيد. وناشدوا المواطنين للقيام برعاية لازمة لتلك الأشجار دون ترك حراستها لوزارة الزراعة. نشرتنا متواصلة، لكن بعد هذا الفاصل القصير رجاء ابقوا معنا. أفاد جهاز مكافحة الإرهاب في إقليم كردستان العراق في بيان أن هجوما ب12 صاروخا باليستيا استهدف أربيل عاصمة الإقليم والقنصلية الأمريكية فيها، مضيفا أن الصواريخ أطلقت من خارج حدود إقليم كردستان والعراق وتحديدا من جهة الشرق. من جانبها أكدت واشنطن أنه لم تقع أضرار أو إصابات في أي منشآت تابعة لها. ووفقا لمصادر محلية فإن الجبهة أو الجهة المستهدفة غير معروفة، سواء كانت القنصلية الأمريكية أو مطار أربيل الذي يؤوي قاعدة تضم قوات التحالف الدولي لمكافحة تنظيم الدولة الإسلامية. وفي وقت لاحق أعلن مراسل التلفزيون الإيراني في العراق أن الهجمات الصاروخية على أربيل استهدفت قواعد إسرائيلية سرية. كما نشرت قناة كردستان 24 التلفزيون المحلية صورا تظهر تعرض مقرها القريب من القنصلية الأمريكية في أربيل لأضرار نتيجة الهجمات، وتظهر الصور زجاجا متكسرا وأجزاء منهارة من السقف. قتل 60 شخصا على الأقل بسبب خروج قطار عن سكته في منطقة كوليزيو بجنوب شرق جمهورية الكونغو الديمقراطية، وفق ما أفادت مصادر محلية والشركة العامة لسكك الحديد. ونقلت وكالة الصحافة الفرنسية عن المدير المكلف بالبنى التحتية في الشركة الوطنية لسكك الحديد مارك ماينونغ نادامبو قوله إن الحصيلة هي 61 قتيلا من الرجال والأطفال والنساء، فضلا عن 52 جريحا تم إجلاؤهم. أوضح أن القطار كان محملا بالبضائع، لكنه كان يقل أيضا مئات المسافرين في وضع غير قانوني، رغم أن ذلك ممنوع. ولم يتأكد بعد من سبب الحادث، إلا أن تقارير إعلامية محلية ذكرت أن 7 عربات انفصلت عن القطار المؤلف من 15 عربة قبل أن ينتهي بها الأمر في واد عميق مع جميع من كانوا على متنها. أعلنت سلطات محلية صينية فرض الحجر المنزلي على سكان مدينة شانغن البالغ عددهم 17 مليون نسمة في جنوب الصين بعد تسجيل 66 إصابة جديدة بفيروس كورونا. وبعدما قامت بإغلاق الأماكن غير الأساسية وحظر فتح المطاعم في الأيام الأخيرة، طلبت سلطات المدينة التي تؤوي عملاقة التكنولوجيا مثل هواوي وتنسنت من السكان لزوم منازلهم بمواجهة تفشي الإصابات بأوميكرون.
وسجلت الصين 3393 إصابة جديدة بكوفيد-19 في حصيلة يومية قياسية منذ بدء تفشي الجائحة في فبراير 2020 بحسب لجنة الصحة الوطنية، فيما تسارع السلطات إلى تطويق بؤرة التفشي من خلال فرض إغلاق في المناطق المعنية. وفي هذا الإطار أغلقت السلطات المدارس في شنغهاي، وفرضت أيضا حجرا في كثير من المدن الشمالية الشرقية في وقت تعمل نحو 19 مقاطعة على احتواء بؤر تفشي محلية للمتحورتين أوميكرون ودلتا. للشعب التايلاندي علاقة وثيقة مع الفيل منذ العصور القديمة، حيث تم اعتبارها الحيوان الوطني، وخصوصا له يوم الفيل لزيادة الوعي بهذا الحيوان، ويتم الاحتفال به يوم 13 من مارس كل عام منذ أن اقترحتها مؤسسة الأفيال الآسيوية بهذا البلد عام 1963. وعادة ما يتم الاحتفال بهذا اليوم في أجزاء مختلفة من البلاد، لكن بسبب جائحة كورونا والمصاعب الاقتصادية التي سحبتها كانت الاحتفالات المبرمجة محدودة هذا العام. ومع ذلك استمتعت فيلة حديقة نونغ نوتش المدارية بإقليم تشومبوري بطنين من الفاكهة والخضر قدمت على طاولة بعرض 8 أمتار. في الختام إليكم أبرز ما جاء في هذه النشرة. تخريج منتسبي الدفعة 34 للخدمة الوطنية من طلاب المدارس المهنية. انتخابات مدراء الضواحي في مديريتي مصوع وقندع. أعمال نفير في منطقة ميدمنت. صواريخ باليستية تسقط على أربيل، وطهران تتحدث عن استهداف قواعد إسرائيلية. عشرات القتلى والجرحى جراء سقوط قطار في وادي بالكونغو الديمقراطية. الصين تفرض الحجر على 17 مليون شخص مع تسجيل إصابات قياسية بفيروس كورونا. انتهت النشرة، قدمتها لكم حنان عمر جيلاني. إلى اللقاء.